انا قلت لكم اخوتي، نتوما جزائريين تاع مشاكل. الجزائر درتوا لي problème في حياتي. ها راني مستعد، كنت باغي نمشي لروتردام مع 5:30 يقلع ال train normalement باش نوصل شوية بكري وتما نتفرج الماتش. بصح انا حساب لي الماتش غادي يبدا حتى 9 في الليل، ما شفتش بالضبط، كنت عارف بلي غادي تلعبوا اليوم. الساعة كي شفت غادي تلعبوا مع 4، ايوا الماتش غادي يكمل حتى شي 6، 6:30. ايوا قلت انايا الله ينعل بوشي صفرا ولا ينعل بوشي روتردام، ولا واش نخلي الجزائر خوتي؟ ها نخليهم ما نسبورتيهمش ونمشي نسافر، واخا عندي بزاف ما سافرتش، ولكن مستحيل. درتو لي.